الكهف ماذا فيها؟ سورة الكهف هو أولها الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب نعم ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات نعم أن لهم أجرا حسنا. إذن هو ذكر أمرين، الإنذار والتبشير، وهكذا صحيح. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين. ذكر الإنذار والتبشير. نعم. نلاحظ آخر السورة ذكر أمرين، الإنذار والتبشير. وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا اعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا. هذا إنذار ولا غير إنذار؟ إنذار صحيح. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا تبشير خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. تبشير. تبشير. ها في آخر السورة ذكر الإنذار والتبشير. يا أيها الناس الذي لا يؤمن ويكفر ترى جزاء جهنم، وذكر من صفات جهنم. والذي يؤمن هو له الجنة وذكر الجنة خالدين فيها لا يبغون عنها حولا ولا يبغون عنها حولا. سبحان الله العظيم. يعني منتهى التبشير. يعني لا يبغون عنها حولا. يعني هذا يعني عجيبة، لأن الإنسان بطبيعته يمل من المشهد إذا تكرر ومن المقام إذا طال، يعني يريد غيره. الله. ما طبيعة صحيح. الإنسان يمل. صحيح. يعني لا يبقى. يعني الإنسان إذا رأى مكان جميل ويلذ له ويروقه مدة طويلة يعني يرى عادي، بعدين يذهب إلى أي مكان آخر ليبدله. وربنا قال لا يبغون عنها حولا. سورة مريم. نعم عليه السلام. وذكر في أولها رحمته بعبد من عباده وهو زكريا. ذكر رحمة ربك عبده زكريا. وهكذا. نعم. وذكر في آخرها رحمته بعباده المؤمنين إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. الرحمن. الله. فذكر رحمته بعبد من عباده في الأول، وذكر رحمته بعباده المؤمنين على الإطلاق في آخر، وبشر في أولها عبدا من عباده وهو زكريا إنا نبشرك بغلام، وبشر في آخرها عباده المتقين فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين. ليست خاصة بعبد من عباده. رحمته ليست خاصة والتبشير ليس خاصا. صحيح. سورة طه. نعم. ماذا قال في أولها؟ طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى. هاي أولها. إذن إنزال القرآن إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض. هذه صحيح. في آخرها وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. هناك قراءة قرآن وهنا تسبيح أولا. ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. هنا قال لعلك ترضى، والرضا نقيض الشقاء، إذا واحد رضى يعني ليس شقيا. الله. صح. إذا رضي عليه فليس ولا لا شقي. صحيح. لا. إذن هذا أولا. بعدين قال لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. من رزقه الله هل يكون شقيا؟ لا والله. ماذا قال في أواخرها؟ وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه. هكذا أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى. يعني هم أرادوا تذكرة. وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه. نعم. يعني ماذا أرادوا؟ تذكرة. تذكرة. أولم إيش قال؟
إلا تذكرة لمن يخشى. في التذكرة جاءته، ذكرها في الأول، صح. إلا تذكرة لمن يخشى. هم أرادوا التذكرة وقد جاءتهم التذكرة. نعم. ثم ماذا قال؟ قال ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. هو قال تنزيلا مما خلق الأرض والسماوات العلى. صحيح صحيح. تطلبون، هو قال تنزيلا. أنتم ما سألتم، هو موجود في الأول. صحيح. وضح. أردتم التذكرة، تذكرة لمن يخشى. أردتم الرسول، خلاص منزل، خلاص منزل. جميل جميل. الأنبياء السورة 21. نعم. مفتتح السورة اقترب للناس حسابهم، وهكذا. نعم صحيح. وهم في غفلة معرضون. نعم. هكذا ما يأتيه من ذكر محدث من الرحمن محدث إلا استمعوه. هذا أول هي. نعم صحيح. ماذا قال في الآخر؟ واقترب الوعد الحق، اقترب للناس حسابهم. هو الوعد الحق. هو الوعد الحق ولا غيره؟ صحيح. حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون. واقترب الوعد الحق. صح. وليس هذا اقترب الناس حسابهم ولا غيره؟ اقتراب. ثم ذكر ماذا يحصل في هذا الوعد الحق. فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم لهم. ثم يذكر السعداء إن الذين سبقت لهم منا الحسنى. فذكر في الوعد الحق ماذا يحصل للناس بعد الحساب، ماذا سيحصل. وكأن الحساب هذا إجمال أعقبه تفصيل. تفصيل. سيكون الناس قسم هؤلاء في الوعد الحق هذا. سيكون هنالك إذا شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا وهم حصبوا جهنم أنتم لها واردون. لو كان هؤلاء والآخر إن الذين سبقت لهم من الحسنى أولئك عنها مبعدون. وكأن الحساب نوعان. خلاص. أجمله في الأول وفصله في الأخير. يا الله جميل. هو قال في الأول لاهية قلوبهم وأسروا النجوى، في الأخير يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا. وهذا عكس لاهية قلوبهم وأسروا النجوى. قد كنا في غفلة، يعني لاهية قلوبهم. يعني لاهية قلوبهم. جميل ما شاء الله عليك. أحسنت أحسنت. صحيح. لاهية قلوبهم قد كنا في لاهية قلوبهم. كيف يكون؟ وكأن لسان حالهم يقول أن قلوبهم كانت لاهية. سبحان الله العظيم. صح. جيد.